الا كنتي في وحده من هاد les situations اللي غادي نقول لك دابا، فما كاين لاش تجي la Chine. اول حاجة وهي ما عرفش المنتج اللي باغي، يعني جاي la Chine وما عارف شنو هو ال domaine ولا شنو هو ال produit اللي انت intéressé به. خاصك تعرف بلي la Chine كبيرة بزاف. انت اللي كنتي عاد جاي باغي تدور وباغي تقلب وتشوف المارشيات، la Chine كيف ما قلت كبيرة بزاف، والمارشيات ديالها فيهم الالاف، وعلاش ما نقولوش حتى الملايين ديال les produits. donc غادي يبانوا لك بزاف ديال les produits، غادي تلف، غادي تدوخ، وغادي تصدق في الاخر غير مضيع الوقت. ثاني حاجة وهي خاص يكون déjà عندك واحد ال budget. السفر بوحدو la Chine ما كافيش. الا جيتي la Chine خاصك تستافد من هذاك السفر، يعني الا جيتي la Chine خاصك ضروري تقدى سلعه، ماشي غير تجي وتسافر، يعني السفر بوحدو la Chine ما كافيش. ثالث حاجة هي ما درتيش واحد la recherche قبل، ما عرفش المارشيات اللي كاينين في la Chine ولا في المدينة اللي غتمشي لها، ما عرفش الموردين، ما عرفش ال produit ديالك ولا ال domaine اللي انت intéressé به في اين مدينة وشكون اللي كيبيع. رابع حاجة هي ما خاصكش ديما تبقى تقلب على ارخص ثمن. اول حاجة ترد لها البال هي la qualité، وثاني حاجة هي ال fournisseur ولا المورد اللي غادي تقدم من عنده تكون مضمون انه ما غاديش ينصب عليك. عاد من بعد تسول على الثمن. خامس حاجة هي ما عندكش واحد الخطة ديال البيع لهذا المنتج في المغرب، يعني ما عارفش شكون ال client، ما عارفش شحال غادي تربح فيه، وما عارفش كيفاش غادي تبيعو. الخلاصة ديال هذا la vidéo ان la Chine واحد l'opportunité اللي كبيرة بزاف، ولكن خاصك ملي تجي ليها تكون déjà واجد، ماشي تكون غير متحمس وباغي تجي لها، خاص vraiment تكون موجد وتكون مقاد امورك كاملة. donc الا كنتي باغي تعرف واش هذا الوقت مناسبك باش تجي la Chine، كتب China في commentaire وحنا غادي نتواصلوا معاك وغادي نشرحوا لك كلشي.